يسوس فتصيمو زيبلو كاريستيوب تداليو زقربه ምዕራፍ 34 أشر تزي كفيلكا እግዚአብሔር ንሕክምና ንኸተውፅኦ ይገብረካ ኢየሱስ ፈጺሙ ዘይበሎ እግዚአብሔር አቦኻ እምበር ባሊጋኻ ኣይኮነን أشر ተኸፊልካ እግዚአብሔር ይባርኸካ ተዘይ ከፊልካ ግን ይረግመካ ማሃብካ ንንብረትካ መለኮታዊ ሓለዋ ይሕለወልካ أشر تزي كفيلكا نبلعي معصوت خفت منالبات كمزي عينت زربا سميعكا تخون يسوس جن كمزي أيبلم كفل تزي كوينو جن حدقا خصعبكايو كمزي عينت زرباتات كامناي سرقتي فيلميز توسديو يسوس نزحلو زغفلناي سرقتي أبال أيكونن قبو خفل تزي كوينو نابو هوسبيتال كلخا كايلو اي فرارحن يسوس نزتفوس سب حاتيات مسرح دو قبل تزي كوينو كبيد نجر كغاطمكايو زبله نمنتايو از زبله شغارا مسحب دو قبل تزي كوينو ناي سامبو كانسر كحزكايو هيوت زهب متنقاطايو موت ناي حاتيات دوموزي ناي እግዚአብሔር ውህብቶ አይኮነን ኃጢአት ይቀትለካ እግዚአብሔር ግን ህይወት ይበካ እግዚአብሔር ክፉሰካ እንበር ከሕመመካ አይደሊን ክባርኸካ እንበር ከረግመካ አይደሊን ኢየሱስ ዝገለጸልና ሰናይ ዜና እግዚአብሔር ምስ ናና ማሃብ ከይራኸበ ከም ዝባርኸናዩ ናቱ ፀሐይ ንጥዑያትን ሕማዓትን ሰባት ማዕረት ወፅእ እግዚአብሔር بدستا زهب انبر بفرحات زهب ايفتون بفقري فرحات يلن فقري مفرارحي يبلو صحفي اسياس معراف 30 تقص 10 شمونده سلازي خا እግዚአብሔር ጸጋም እንተ خبكم كتصبا سلازون انت خمحركم لعل كبل እዩ እግዚአብሔር سي املاح فرديمو እቶም ዝጽበይዎ ዘበሉ ሁላቶም ብፁዓት እዮም ምዕራፍ 35 ይቕጽል